ما شاء الله، الله يبارك. هيدي الشغلة رح تخلي الكيك يدوب بتمكن ذوبان. شي رائع. شو رأيكم أحبائي؟ ما بيتضيف لملوك؟ انتو احكموا. شوفوا الطراوي، شوفوا. من الانترو مبين انه شي كتير طيب وبشاهي. مرحبا فيكم احبائي، كيفكم؟ بداية بدي 4 حبات من البيض، بضيف عليهم بياض بيضتين. هلا بقلكم بالصفار شو بنعمل. عليهم ملعقة وسط من الفانيليا وكوب من السكر. فيكم تضربوه بالمضرب الكهربائي، اذا مش متوفر مش ضروري ابدا. انا رح اضربه بهذا المضرب اليدوي. بضلني اخفق فيه تيغير لونه، يصير لونه عبياض. هلا بضيف عليهم 3 ملاعق طعام من الزيت النباتي. 1 2 3. شايفين شو حلو؟ كتير قليلة كمية الزيت بهالكيك. هلا رح ضيف عليهم 1.5 كوب من الطحين او الدقيق، وعليهم 2 ملعقتين وسط من البيكنج باودر. بسم الله. هلا بدي اقلكن على سر تطلع الكيكه هشه، خلوها سر بس بقناتنا. بجيب نصف ملعقه وسط من الكربونه او بيكربونات الصوديوم، وبحط عليها عصره حامض. بسم الله. هيدي الشغله رح تخلي الكيك يدوب بتمكن ذوبان. ما تقولوا لحدا عم بمزح. اعملوا شير للفيديو حتى الكل يستفاد. بعمل لهم تقليبه. شايفين قوامها كيف؟ هيدي هي قوام الكيك عندي، وخفقته بالخفاق اليدوي. بجيب عندي صينية البايركس اللي بدي فوتها على الفرن، مش حأدهنها بأي شيء، ما أنا مدهونة أبدا. رح نازل خليط الكيك بالصينية. بسم الله. ومباشرة على فرن محمى مسبقا، أقل شيء بكون عم حميه لمدة 15 دقيقة. الفرن شاعل بس من تحت أحبائي على درجة حرارة 180. بس تستوي رح لكم قد ايه اخذت مني وقت. لبين ما استوى الكيك رح اعمل البودينج. عندي هون حبتين من الموز، وهولي صفارين البيض يلي حطيت البياض تاعولن بالكيك. هولي حعوزهم بهيدي الوصفة، بوصفة البودينج. ححطهم هلا على جنب لبين ما كنت هرست الموز. كلنا بنعرف قد ايه هرس الموز سهل، رح اهرسه بالشوكة. شايفين شو سهل؟ بكل بساطة بينهرس. حتى لو ما انهرس معكم على الاخر مش مشكلة ابدا، لانه هلا على الغلي حيرجع يدوب والنار بعده طافي. بحط عليهم الصفارين. بسم الله. قدر ملعقة صغيرة فانيليا. بضيف عليهم 4 أكواب من الحليب السائل. حجم الكوب اللي عندي بالميلي 125 ميل للناس اللي بتسألني. بحط عليهم 4 ملاعق طعام من السكر، وهي الرابعة. 2 ملعقتين طحين أو دقيق، طبعا الملاعق ملاعق طعام. وملعقتين من النشا، نشاء الذرة أو الكورن فلاور أو الميزينا. هيك صار البودينج جاهز عندي. تشعل النار تحته. بقلبهم.
تعالوا معي شوي تفرجيكم الكيك كيف صار. لسه ما استوى بس حبيت فرجيكم اسم الله، مبين ناجح 100%. وهلا بنرجع للبودينج، بنحرك تما يكتك يا الله على طول بخربط بهالكلمة، يعملوا كتاكيل او هيدي الكور الصغيرة. اسم الله البودينج تقل صار جاهز. هو وعلى النار، بس وطيت النار على الاخر، رح احط عليه ملعقة طعام من الزبدة و4 حبات من اي جبنة مثلثات او حتى مربعات عندكم اياها. يفضل تكون بحرارة الغرفة، لانه بعرف في عالم بتحطها بالبراد حيعذبكم تيدوب. وهيدي رابع حبة. وعلبة من القشطة، شايفين كيف فاتحتها لحتى تنزل كل الكمية. نزلت كلها. بعطيهم تقليبة مع بعضهم. شوفوا القوام بشهي القلب وريحتها ولا اروع من هيك. خلص هلقد كتير منيح، خلطتهم كتير منيح. اذا بتحبوا فيكم تضربوها بالمضرب الكهربائي، انا بكتفي بهيك. بالمضرب اليدوي بشد عليها شوي تتنعم مزبوط، وطفيت النار تحتها وخلص. عبالي فرجيكم الكيك، شايفين الكيكة ما احلاها. هلا احبائي باي كيردون او شوكة، للناس اللي ما عندها كيردون بالشوكة بعمل هيك. مش معقول ريحة هالكيك شو طيبة. هلا بسقيها بكوب من الحليب، بسم الله. بلحق الزوايا. هي دغري رح تشربوا لانه الكيك بعده سخن. شفتوا كيف شربتهم؟ يا دوب نص دقيقة. هلا بسمي بسم الله، نزل البودينج. نزل كل الكمية. بتركها هيك كم دقيقة لبين ما قطعت الموز. هو دغري بيبرد، قصدي يعني دغري بيجمد وبيتماسك. تفرجيكم كعب الصينية كيف طبقة الكيك فوقها قديه سماكة طبقة البودينج، تقريبا نفس السماكة او اقل بشوية صغيرة. انا قطعت الموز وبالمرة رح اعمل صوص الشوكولا مرة واحدة تا يكون كل شي جاهز وقت اللي بدي طبقهم على البودينج. علبة قشطة، جيبوا اي ماركة انتو بتحبوها. سخنها شوي على النار لحتى تكون دابت شوي. سخنتهم منيح. حط عليها هلا دفة من الشوكولا، يفضل اني كسرها. هلا هني على الحرارة بدوبوا بيندمجوا مع بعض. كل شي صار جاهز عندي. رح بلش صف الموز. خلصنا تصفصف. على فكرة الشغلة كتير بيسلي. كان الشوكولا كتير قسيان على البرد، رجعت رديته على الغاز لحتى داب هيك على الاخر. شايفين هالقوام الحلو؟ هلا طريقة التزيين انتو مثل ما انتو بتحبوا احبائي. فيكن تعبوها كلها
كل الصينية. فيكن تحطوا على كل قطعة موز بهالطريقة هاي، مثل ما أنا رح أعمل هلأ. هي إجمالا يعني حتى لو حطيت على كل حبة موز على كل قطعة يعني حيتغطى كلها، بس كان قصدي إنه إذا بدكن يبين شي من الأصفر البودينج، صوص البودينج، فيكن تتركوا. مثلا شايفين هون في فراغات مبين لون أصفر، إذا بدكن مثل ما أنتو بدكن. أنا بالنسبة لإلي جا عبالي اترك شوي من الفراغات يبين اللون البودينج. هلا في طريقة تانية لهيدي الوصفة، انكم تطبخوا الموز مع الكيك، تصفوها بكعب الصينية مع الكيك. في ناس ما بترغب يكون الموز يكون مطبوخ، في ناس لا بتحب. هيدي الوصفة للناس اللي ما بتحب انه الموز ينطبخ بكعب الكيك. الناس أذواق، حسب كل حدا بيحب شي. أنا نزلت عندي بالقناة وصفة يكون الموز فيها بكعب الكيك ومطبوخ، رح اترك لكم اياها هون بشي محل باعلى الشاشة، اذا بتحبوا روحوا شوفوها ليلي ما شافها. شايفين احبائي انا هيك خلصت، طلعت عندي الكمية ابدا على القد. شايفين انا كيف كنت عم قلكم انه بدي شوي من البودينج يبين بهالطريقة هاي. غطيت بس حبيت الموز لحتى ما يسودوا يتغلفوا بالجناش او بصوص الشوكولا. واكيد هلا ما فينا نقطعها ابدا، تفرط معنا شيء طبيعي. قوام البودينج مثل قوام المهلبيه او الرز بحليب. حنتركها برات البراد لبين ما تفتر وتبرد شوي، بندخلها على البراد تتماسك مزبوط، يعني شي ساعتين تقريبا، وبنقطع قطعه وبنشوف كيف منظرها بعد التقطيع. وهلا احبائي وصفتنا الشهيه صارت جاهزه تنقطع منها قطعه وندوق. انا تركتها بالبراد تبردت منيح، وهلأ بالسهرة عم قطعها. تقريبا مرق عليها فينا نقول اكتر من 4 ساعات، بس مثل ما قلت لكم يعني ساعتين بكفي اذا انتم مستعجلين عليه. ما شاء الله، الله يبارك، شي رائع. شو رأيكم احبائي؟ ما بيتضيف لملوك؟ انتو احكموا، اكتبوا لي رأيكم تحت بالكومنتات. كتار بتكتبوا لي بالكومنتات يا ليلى عم بتشهينا، صدقا بتمنى لو فيني ضيفكم كلكم شخص شخص. رح احطها بالصحن. صدقا انا اللي مخليني مكمله هو تشجيعكم لإلي، لانه ما في مره بنزل وصفه وبتكتبوا لي تحت بالكومنتات يا ليلى جربناها وطلعت بتجنن والعيله كلها حبتها. كتير بتفرحوني، هيدا اول شي. وتاني شي بتشجعوني نزل لكم فيديوهات اطيب واحسن، وبتشجعوني اشتغل على حالي اكتر تقدم لكم افضل الوصفات. رح صور لكم داير من دار الكيك او هالقطعة الحلو تاعنا. سمي بسم الله. شوفوا الطراوي، شوفوا، ولا اسلس من هيك. سمي بسم الله. هيدا الكيك لازم سميه غرام، عن جد عن جد. اذا بتحبوا حدا اعملوا له هالكيك حينغرم فيكم بزياده. بعتذر منكم، انا ضروري دوق لسه قطعه، طعمتها بتاخد العقل. شوفوا الجمال، شوفوا. ما في يكفي، خلص احبائي انا مضطره اودعكم تاخد البايركس لجوا، لانه ما بتتخيلوا كيف ناطرين جوا على احر من الجمر. قلت لهم مستحيل، ضروري صور الخاتمه وبعدين بدخل الصينيه على السلون. وهون احبائي انا بدي ودعكم، بدي لكم بتمنى من كل قلبي تكون هالوصفه عجبتكم وتجربوها. اكتبوا لي تحت الجمله اللي بحبها كتير، جاري التجربه، بحبكم كتير.
إذا عجبتكم هالوصفة ما تنسوا تكبسوا على زر اللايك تيضوي باللون الأزرق بأسفل الفيديو، وكبسوا على زر الاشتراك يلي لونه أحمر تحت بأسفل الفيديو تتكبر عائلتنا أكتر وأكتر. وهلا رح أقلكم باي.